اقول لك خاله عنده هاي الخدمة مال الف عافية، شو وقفت؟ هاي الخدمة مال الف عافية، الف عافية. ايه، هي هاي الخدمة مال الف عافية، ما ادري الف فقر. اقول لك العصر اكلت لفتين، ايه، وهسه جعت، ما تودي لي؟ والله ودي لي جدر مال تمه. لا لا والله مو على مود هاي الشغلة خالص، على مود الرصيد. والله اقول لك خالي، شاولها توقف، ما نحط له تواير. انا سكران، اعذرنا خالي. علي من اخابر غير انا اضحك على الشركة.